السلام عليكم، toujours محل اكرام لوكس. وانا ندخلو شوية تاع les caftans، شوية تاع جلابه، مازال ما حددناهم. كاين غير هكا les modèles. هذا ثاني، bon هادي كاع سلعه جديده. شنو نحكي لكم السلعة تاع اليوم، كيما في الجلابه دخلت في هادي، في ال brodé هادي تانيك، هادو اللي دخلوا ça fait 10 jours. Bon راه كاينه سلعه غادي كاع نصور لكم ان شاء الله وندير لكم الفيديو تاعها. كاينه هادي جبلية نتاع المرمى، سلعه شابه وسلعه نقية. ها les modèles، les motifs، حنا غير باش نعلمو les clients راهي دخلت ليهم سلعه. وكاين قفطان تانيك هذا شباب في ال simple، حاجة شابه. كاين les modèles، غادي نصور لكم غير هكا تشوفوا les motifs. En tous les cas راه كاينه سلعه، دوك ان شاء الله غدوه نصوروا لكم. ومرحبا بكم. المحل تاعنا جا في الزيو، طلعت على foire، numéro 07 71 67 11 43. ها السلعة، ها حرسنا اللي ما عيدتش من عندي ما تقولش عيدت. ها انا جبنا سلعه شابه، هاني caftans، ها حاجة top، حاجة هامة. En tous les cas مرحبا بكم. غادي كل موديل ان شاء الله ندير لكم فيديو تاعه ونصوروا لكم باذن الله هاد السيمانة الا كتب ربي ان شاء الله. حنا غير بينا لكم باللي دخلت شوية تاع سلعه. مرحبا بكم. Bon المحل جا في طلعت على foire بحير، وال numéro راكم تعرفوه 07 71 67 11 43. السلام عليكم.